ها المعقول بدا، تفرجوا معنا في هذا الفيديو. راه تنتحاسبوا ونقول لكم اللي دا شي اطاف د الارض، شي مشروع اللي كان مخصص شي حاجة، راه ما غنتفارقوش معاه وغنرجعوا للماضي كامل نتحاسبوا مع الناس باش نكونوا واضحين. اللي دا شي طرف د الارض اللي ماشي من حقه خصو يردها، ومن الاحسن يردها قبل ما نوصلوا معاه، لان نوصلوا لخزيت باش نهضروا بالهضره ديال الدارجة. باش نكون اللي دا شي طرف د الارض اللي ماشي ديالو اللي ترجع الجماعة، ولا اللي دا شي درهم ماشي ديالو، من الاحسن له يردو. وراه في الدار البيضاء راه بدينا مع مجموعة الناس، وحنا غنمشيو حتى الاخر. اللي دا شي درهم ديال الجماعة الترابيه اللي ماشي من حقه يديها، من الاحسن له يردها، يردها بالخاطر امين، غيردها بزز، غيردها بزز. ما كاينش متر واحد مربع اللي بقى شيت في شي موضع ولا شي طريق ولا يتم الاستحواذ عليه، راه ما كايناش. راه كاين الناس خدامين اليوم في الدار البيضاء ويخدموا مدن اخرى، وتنقول لكم اللي دا شي طرف الارض ولا دا شي درهم، من الاحسن ليلو انه يردها عن طيب خاطر، وإذا ما رداش عن طيب خاطر يردها كيف تنقولوا بزز منه. يلا اللي دا شي مطيره الارض يرجع. اش بان لكم الاخوان؟ خليونا الراي ديالكم في التعاليق. تحياتي.